بنات، يلا نحضروا مع بعضنا طاجين ورقة من أبن أنواع الطاجين التونسي. في كل لمة وفي كل مناسبة وفرح لازم نحضروه. خديت 400 جرام فرينة، عليهم 200 جرام زبدة، بثبثتهم مع بعضهم، زدتهم كعب عظم ومعها شوية ملح. توا باش نضيف 4 مغارف حليب باش تتلم العجين متاعي. نغطيوها ب sachet alimentaire ونخليها ترتاح في الفريجيدير بين ما حضرت ال farce. لل farce خديت 400 جرام سكالوب، زيت زيتونة، بصل، ملح، كركم، فلفل أكحل. طيبتها بعد رحيتها في ال hachoir، زدتها 5 كعبات عظم نايين و3 مسموطين ربيتهم، معهم 150 جرام جبن وشوية زيتون أكحل ومعدنوس إذا كان تحبوا. قسمت العجينة متاعي الاثنين. الطبقة الأولانية نقبتها بالفرشيطة وحطيت فوقها ال farce، وتوا باش نقبها بال cure-dent باش تطيب من داخل وندخلها لل four تطيب على 180 درجة. نسيت باش نقول لكم لي انا عملت dorure باصفر عظم وشوية حليب وزينت بشوية سينوج من فوق. تنساوش تكتبوا لي رايكم.